أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء لام حاء لام ألف باء لام باء طاء ظاء صاد باء طاء باء صاد ألف صاء ألف عين كاف هيا عين صاد شاشيشو شاييو زازيزو لعليلو لننن لننن زنزنزن ينينيون شنشنشن ينجنجن كن خبرات فعل قطرة قتل قدر قطر قرية كسم كبر كتب كسب كسب كفر كفوا نبلا نمذة لهب ذهب مسد نخرة وجد وسق وكب فكب ولد وهبه ملة هدى ها هو هيم يا يهوي يا دودي دو دي حو حي خو خي أو حي خو خي فو في آمن آوى آنية إلى فئين أين به جادي أجر خوف خوف خير داود ذلك ذو شاء مالك شيء مآبا متاعا مطاع معاشا مفازا مهادا نباتا نفاقا أسئسكس أشئشكس أشئشكس أسئسكس أسئسكس أطئطوط أسئسكس أنطيه ببعض والشسع سعيكم طول استعمر بردا جمعا سطحت كشطت نشرت نصبت أصام وصدن فرج فرقت تحت الرزق وما يفعلون ليلة القدر أخرجت الأرض من أهل الكتاب عند ذي العرش يمنعون الماعون وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم أعطيناك الكوثر الآن اهدنا الصراط المستقيم مرورا
وقتي مدة حقت خفت أبت تخلت قدمت والصبح والشمس الزكى والمتصل والمزمل عليون إن الذين إلا الذين من شر النفاثات فعال لما يريد سؤالا دابة حاجك ولا الضالين تحاجتي إن ربهم بهم ترميم بحجارة هم ما يشاءون مما الله وتمت بالخير